استمر الطفلين يلحان عليه بشدة حتى اشتد غضبهما، فاختفى البياض من عينهما وتحول إلى سواد قاتم كالفحم. هذا الأمر جعله يستجمع شجاعته للهروب بسرعة. قصتنا اليوم تتحدث عن أسطورة غريبة تعرف بالأطفال ذوي العيون السوداء. بدأ الحديث عنها في عام 1998، وهي ببساطة تدور حول كائنات أسطورية تأتي في هيئة أطفال وتتراوح أعمارهم بين 6 و11. تظهر لأشخاص وتدق الأبواب ليسمحوا لها بالدخول. هناك الكثير من القصص التي تؤكد أن هذه الأحداث تكررت بنفس الطريقة في أكثر من مكان ومع أكثر من شخص. والصحفي بريان بيتل كان أول من حكى عن التقائه بهؤلاء الأطفال. كان يوقف سيارته في موقف للسيارة كعادته عندما رأى اقتراب طفلين منه بملابس مرتبة وأنيقة، وقال له بكل هدوء: مرحبا سيدي، لقد كنا ذاهبين إلى السينما لكننا وجدنا أننا قد نسينا المال، هل يمكنك أن ترجعنا إلى البيت؟ بريان لم يعرف ماذا يفعل، خاصة مع ذلك الشعور الغريب الذي انتابه بالإضافة إلى رغبته الشديدة بالهروب ممزوجة ببعض من الخوف والقلق. استمر الطفلين يلحان عليه بشدة حتى اشتد غضبهما، فاختفى البياض من عينهما وتحول إلى سواد قاتم كالفحم. هذا الأمر جعله يستجمع شجاعته للهروب بسرعة. أما السيدة إيدل فتروي قائلة: كنت أجلس في غرفتي وأقرأ كتابا حوالي الساعة 11 ليلا، سمعت صوت خطوات بطيئة تتقدم نحوي، قمت مسرعة من السرير لكي أتفقد الأمر، نظرت من الشباك فاندهشت عندما رأيت طفلين واقفين، فتحت لهما وسألتهما ماذا يفعلان هنا بهذا الوقت المتأخر من الليل. قاما بالرد ليقولا ببساطة: دعينا ندخل. أجبتهما بالنفي وسألتهما عن سبب رغبتهما بالدخول، فأجابا: نريد استعمال الحمام. فاستغربت كثيرا كيف للطفلين في هذا السن أن يرغبا باستعمال حمام شخص غريب. طلبت منهما المغادرة وأغلقت الشباك، لكنني بقيت أنظر إليهما عبر الزجاج. لاحظت أنهما يمتلكان عيونا غريبة لم أرى لها مثيل من قبل، كانت سوداء بالكامل، تترك انطباعا بالغضب والانزعاج والشر. توجد شاهدة أخرى لشاب ب16 من عمره يروي قصة مشابهة: كنت أتزلج في حوالي 10:30 ليلا قرب البيت، فتوقفت للاستراحة قليلا. اقترب مني طفلان بشعر أشقر، أحدهما يلبس قبعة بيسبول ويحمل زلاجة سوداء، والثاني يبدو أكبر من الأول ويرتدي قميص الرجل العنكبوت سبايدر مان. قال أحدهما: هل تستطيع مساعدتنا؟ نحن مفقودين ونحتاج إلى دخول بيتك من أجل استعمال الهاتف. نظرت إليهما فشعرت بالخوف وعدم الاطمئنان، فأجبتهما: تفضلا، هاتفي النقال. نظر إلي الطفل الأكبر بكل حقد وغيظ، فلاحظت أن عينيه سوداء بالكامل، فقلت له: هل أنت ترتدي عدسات لاصقة؟ أجاب بشكل قاطع: هذه ليست عدسات لاصقة. قلت له: حسنا، آسف. ثم غادرت لكي أكمل التزلج، لكنه أمسك بي وطلب أن أسمح له بالدخول مرة أخرى، فأبعدته عني وصعدت السلم، ثم رأيتهما من الشباك وقد وقفا لوقت طويل وهما يحدقان إلي. توجد الكثير من هذه القصص وقد انتشرت بمختلف أنحاء العالم، أغلبها متطابقة تقريبا مع اختلاف قليل جدا، لكن ماذا لو سمحوا لهم بالدخول؟ في الواقع لا توجد الكثير من القصص بخصوص أشخاص سمحوا لهؤلاء الأطفال بالدخول إلى بيوتهم أو سياراتهم. من يدري، ربما من سمحوا لهم بذلك قد ماتوا أو اختفوا، لهذا لا يمكنهم أن يسردوا لنا قصصهم.
لكن هناك من نجوا منهم بأعجوبة، كإحدى السيدات التي توقفت في أحد الليالي قرب محطة الوقود لتملأ سيارتها، تاركة ابنها الصغير مستلقيا داخل السيارة في المقعد الخلفي. بعد أن رجعت وجدت طفلين بعيون سوداء يجلسان بجانب ابنها الذي كان قد دعاهما للدخول السيارة من أجل مشاركته اللعب. أمسكت الأم ابنها وأخرجته من السيارة، ثم أسرعت إلى داخل المحطة وأحضرت معها عاملين هناك، فوجدت أن الطفلين قد اختفيا. بعد أيام أصيب الابن بمرض لم يجدوا له الأطباء أي تفسير أو علاج، ولم يشفى إلا بشكل عجيب بسبب صلاة الأم وتضرعها إلى الله حسب أقوالها. روى شخص عجوز قصة مشابهة، حيث سمح للطفلين بالدخول بعد أن تحججا برغبتهما باستعمال الهاتف. بعد دخولهما البيت وقفا ينظران إليه، وأخبرا أنهما يريدانه هو وليس الهاتف، فأحس بالذعر وهرب من البيت، فأحضر جاره معه وقد وجدهما قد اختفيا من جديد. هو أيضا لقي نفس المصير، حيث أصيب بمرض غريب فكان لا يتوقف عن الدعاء، وبعد أن شفي أصبح رجل دين وكرس حياته لله. في النهاية تبقى هذه القصص غامضة، ولا يمكننا الجزم بصحتها أو خطئها. ربما تكون تمثيلية كبيرة أسسها شخص ما لغرض ما في نفسه عن طريق استعمال العدسات السوداء لأولئك الأطفال، أم إن كانت حقيقية، فلا أحد يعلم لحد الآن ماذا تريد هذه الكائنات من البشر، وستظل لغزا غامضا قد تكشفه لنا الأيام في النهاية. إلى هنا أصدقائي وصلنا إلى نهاية الفيديو. لا تنسوا الضغط على زر الاشتراك وزر لايك لدعمنا ومساعدتنا على تقديم كل جديد.